بيسمعونها في كل وقت. الطاروح يعشق من يعشق المقناص، الطاروح يعشق من يوصف الطير بأجمل وصف، ويوصف الطاروح ويوصف المقناص بأجمل كلمات وأجمل وصف. والكثير منكم سمع بشيلة طرح الحماد ولا طبش الحماد ولا كثير من الشيلات. أبى أتكلم عن الشاعر فارس سلطان ونعم مليون، أجمل من وصف الطير، وأجمل من وصف المقناص، وأجمل من وصف حالة الطاروح أثناء الطرح. أنا متأكد أن الكثير سمع من أبياته الطيبة، وسمع كذلك الأمر أبياته بصوت المنشد جزاء المري ونعم مليون. أبى أذكر لكم قصيدة طرح الحماد واللي كثير سمعتوها. ما شاء الله تبارك الرحمن، أبدع ودائما مبدع بوصفه الجميل اللي ما شاء الله تبارك الرحمن. خوياني ما بطول عليكم كثير، بضع لكم رابط حساب قناته على اليوتيوب لاخونا فارس بصندوق الوصف وفي التعليقات، بضع لكم ايضا روابط حساباته بالتطبيقات. تكفون طلبتكم طلب، هاي اول مرة اطلبكم خوياني جميع اللي بيشاهد هذا الفيديو، الكل بيروح لقناته على اليوتيوب ولا وين ما حب يتابعه، ابضع لكم حساباته. واذا حبيتوا بعد تذكروا له بالتعليقات ان جينا من طرف قناة الصيد والمقناص، يكوني ممنونكم فضلتم علي. يستاهل الدعم، يستاهل الدعم، يستاهل الدعم. والله اللي بيطلع بيدي اني اقدمه لهالرجال اللي ما شاء الله تبارك الرحمن، اللي انا من عشاقه. راح اسمعكم شيء من قصيدته طرح الحماد. شوفوا الابداع بالوصف، شوفوا الابداع كيف يصور حالة الطاروح، حالة الطير، يوصف الطير، يوصف المقناص، ما شاء الله تبارك الرحمن. يقول يلا يا منشي المزون المراويح، تشيل حظا من عن الوقت طايح، أكفى اكتوبر في وساع الصحاصيح، ولا لاحلي من عينة الطير لايح، حتى الحمام من الشبك فيه تجريح. شوفوا على الوصف، شوفوا يقول حتى الحمام من الشبك فيه تجريح، ومن الدروب الجيب جر النوايح. الله الله، في كل راس اسبوع يحتاج تصليح، طشير زيته كنه الدم سايح، عسى خلفها فرخة تسبق الريح، خواتها بالوقت هذا شحايح، تغنيك عن رقي الرجوم المداويح، لا شفت مدمعها تهيض القرايح. الله، حمرة يشادي صدرها يابس الشيح، ناشح طشاش رشاش والوسم رايح. يقول والظهر صوان بعنقه صرافيح، سنوبها الاجواد موسى الذبايح، وكفوفها تشبه جلود التماسيح، فرخ العقاب لصيدها ما يلايح، من مخلب للخرب دكتور تشريح، يفر النحر لو حال دونه صفايح، طرح الحماد ولا اندعت بالملاويح، ولا سجلت من قبل وسط اللوايح، ما تشبه الا طرح نسل الزحازيح، السيل كساب الثناء والمدايح، اللي عرضت لي طايره شبه تلميح. شوف على الوصف، شوف اللي عرضت لي طايره شبه تلميح، في حروة الارقط بذيك المسايح، عرضتها في زاجل من بعد تجنيح، وراحت هوا قبل الرعاف يتطايح، اضفها ومن الفرح ودي اصيح، واعلن على الكنود كل الشرايح، واصدر عوض جبار عنها التصاريح، واعطى سعد ملوحن فيها منايح، مزادهم ما هو بيحتاج توضيح، صيته سوات العود يا بالطيب فايح، في مربط السلطان رفع وترجيح، يعطى عليها من النشامة نصايح، من فرحتي فرحوا جميع الطواريح، وانزاح هم وسط الاضلاع جايح. رابط حسابه تلقونه بالوصف والتعليقات.